سلام شيرات. اللهم صل وسلم على رسول الله. كي راكم خياتي؟ اليوم جيتكم بفيديو بروتين يوم من يوميات يوم الجمعة خواتاتي، مع وصفة الله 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 تاع الشتا، تاع النافسة، تاع كل شيء. بركوكس الله يستاهل فمكم. هنا يا خواتاتي نوض نغسل اللي كتبه لي ربي، خاصة هادو لي فيست، راه شويه البرد مع الصباح، صافي الدراري يلبسوهم ما كانوا متسوسين، صافي كي جبدتهم لابد هذيك الغسله الاولى غير خفيفه هكا وخلاص. لي سوسيال وننشروهم، ماشي زعما ما عنديش قش بزاف، مهم الحمد لله ونكملوا. وهنا راني نوري لكم توجور كي نبغي نريقلها، وكي تكون عندي يصرى لك بروبليم ولا تتبعيني اختي. هنا هي كيفاش ريقلتها. دائما اللي عندهم مثلا كيفي وترى لهم هاكي هذا المشكل، شعلوا لي 3 بوطون. انا هنايا توجور يعني الباب ما راش مبلع غايه، نعاود نحله ونضربه تعاود تولي تشعل نورمال وتتمشى. هاي قدامكم نقعد نقرا لها واحد 2 مينوت يعني دقيقتين، ومن بعديك نشوفوها تتمشى. سيبو خواتاتي، هاي خليناها تمشيها ودرناها. هذا صباح ربي فمنا شربنا القهوه. وهنا بكرت خواتاتي، هنا على ما اظن كانت هذه على حسب الوقت 7 و10 هكا بديت نرمي. خرجت زلايف معروف لوجه الله، وكانت عندي واحده النيه في قلبي يجعل ربي كما قال لك يكون صدقه مقبوله. هاهي قطعنا زروديه، قطعنا البصله، طماطم، هنايا قزبر وكرافس، وهنا دينا كيكوطه. بركو تشوفوا زعماك بركوكس كي نقولك تاع النافسات خواتاتي، سيوا يكونوا عندك حراور تبارك الله، او التوابل، او كما قال لك المشايخه، كل واحد كيفاش يسميهم، يكونوا حرين. دينا حوالي 4 مغارف زيت، ودينا مغرف زبده. اذا كانت عندك السمن احسن، واذا رميتي بالغلمي املا لابد الزيت تنقصي. صافي انا كي رميت بالدجاج صافي هذاك هو العبر. 3 مغارف زيت ومغرف زبده، خلوها تتقلى، غير تتقلى نديرو فوقها الدجاج والبصله ونخلوها غير يذوب داك السمو، ونخلوها تقلى زين مليان. وهنا جيت ديت قرب حبه طماطم حمرين ما شاء الله وطايبين، راكم تشوفوا في التنقيه ما شاء الله. هاي لهنايا بعد ما جابت الزبده هي قدامكم، رميت البصله. بعد ما جابت الزبده وسخون الزيت رميتها. شوفي القدره بلا ما تتقلى ما تجيش بنينه خواتاتي مهما كانت. تنقص هذيك البنه التقليه تنقصها. سمعتيني خوتي، نصيحه لوجه الله. كاين معظم الناس كيقول لك انا ندير بارد في بارد، بصح تحسيها ناقصه. سمعتوني خواتي، اذا كانت عندك باغي تخرجي حاجه بنينه قليها. هنا قليناها وخليناها تقلى. بعد واحد 5 دقائق من بعد كرملين عليها الطماطم والزروديه يعني الكروطه واللفت والتوابل. هذا الثوم مفروم، هذاك الثوم والتوابل دوك نعاود نقولها لكم. هنا الحمص درت في ديك الساشي باش كي نقلعها. وهنا نسيت باش نوريكم الشحمه اللي درتها، كانت عندي تاع الغمي تاع العيد، كانت في الفريجيدير جبتها. هاي التوابل: الثوم الحرور، الفلفل الحمراء، كرويه راس الحانوت والثوم وسكين جبير وقليله كركم وقليل سكر وشويه ملح وواحده قرفه نص. هادو هما. والسكر ديريها حواتاتي كما قال لك يعطيه بنه، خاصه كي ترميها صدقه لوجه الله. غير على راس المغرف ما ديريهاش بزاف، غادي تقولوا لي على بالي اختي. سمعتوني التوابل نعاود نكتبهم لكم هنايا من جديد. تاع الحريره تاع بركوكس. هنا حطينا كيكوطه وخليناها تتقلى. هاي لو وريت لكم حتى تطلق تحسيها باللي صاي تقلات عاد ثم نروح نديرو مغرف كبيره طماطم مصبره. والكركم ما تكثريش اختي، لان البركوكس لابد يجي احمر. الله الله، الكركم تخليه غير البنه. ومن بعديك كي مرقيه بالماء سخون. الماء سخون. شوفوا هاي كي مرقتها تستاهل. هنا كي مرقتها رميت القزبر والكرافس اللي كنت حازبتهم مع بعض. اذا كانت عندك شويه معدنوس تقدري ديري واشه معدنوس خلي تعمليها. وهنا هاي راني نغسل في الكميه تاع البركوكس هنايا ديت كيلو ورطل. وشهد علي الله اخواتاتي في هذا اليوم نتكل كله تبارك الله. الحمد لله نويتها صدقه لوجه الله، وعندي حاجه نويتها على جالها. جعل ربي قال لك ما عندي ما نقول، ادعوا لي ربي معكم يا ربي، حق لله راه في قلبي
وان شاء الله. هنا الكيل الاولى ما درتش الثوم كان ماشي واجدني باسكو ترسلت ولدي يشرى. هاي الا كي جبته رابيته ورميته من الفوقه في المرقه باش يطلق بنته مع، لان البركوكس بلا ثوم ماشي ثوم، ماشي بركوكس. هنا بعد ما شللناه وغسلناه، شوفوا هاي هلا، وصفيناه من الماء، يعني زيتناه نقصناه وخليناه ينشف على غرضه. شوفوا بعد ما تخليناه هكا يشرب غايه، دركا لميناه كاع على جهه ورانا دايرينو. وفي نفس الوقت دركا نديرو قدره اخرى باش نفورو فوقها البركوكس. صيبو خواتاتي، القدره كي يبدا يغلى الماء ها ولا قدامكم، هاي لا فورتها، هاي اللي درع مرته يفور. هنا كي قاعد يفور درته يفور، والله ما شدني. في نفس الوقت هاي لا رميت المرقه، وهنايا صافي نوريلكم باللي كي طحنت، صفيت كانت طابت وطحنت. هنا قلعت الراس تاع البركوكس، الراس تاع المرقه قبل ما تطحني، قلعي الراس تاع الحريره هذيك تاع المرقه هذاك، وتبعيني ودوك تشوفي اختي. هنا كي تخليها تترقد هذاك اللي طحنتيه، هنا نجيو نخدموا العقده تاع البركوكس. دينا 6 ولا 5 فصاص توم، دينا مغرف طماطم والقزبر واحد الكسمو وسكين جبين وراس الحانوت وفوح فلفل اسود، وزدنا حوالي كاس من هذيك البويون اللي قلعناه. درك تشوفوا كاس من هذاك البويون اللي قلعناه. درك الميكسي كل شيء، وهذا نرده في هذاك اللي طحنته بس يزيد يعطيك البنه. يعني كي نبدا نبغي نطبخ البركوكس نديرها هاي لا، باسكو اللقطه الاولى ما شفتها تفارك سمو. هنايا هاي البركوكس كان صافي. الاخرى المرقه راني كملنا معاها، طيبناها وخليناها وصفيت اللحم وكلش. من بعد كي درك تشوفوا نوريلكم خواتي. كاين شي لقطات ما تصوروش ما عرفتش علاه، ميني كنت دايره الكاميرا بصح كي جيت نحوس عليهم ما لقيتهمش. هنايا هذه بعد ما فارت الاولى، هذه راني نبرد فيه، يعني نعاود فيه، رشيته بالماء عاودته. هنا هاني نوريت لكم شنو درت قليل من الفلفل الاسود وقليل من راس الحانوت في البركوكس. هذه لاستيس، هذه تدبيره جربوها خواتاتي، كاين قليل يديرها، كان يزيد يدير معها يرابي توم ويعاود يديرها فورا بعد كي يطبخها يجي بنين على من طيبيه وحده وتربيه يطلق بنه. ها عاودنا فورناه وعاودنا نزلناه، صافي فورناه مرتين اخواتاتي. سمعتوني؟ واي تساؤل راني هنا. هاي لا دركا هذيك اللي المرقه بعد ما راهي تطبخ وزدنا لها حواليك وراف ماء وديك هي هنا نخليها مع ديك العقده وكلشي تطبخ على غرضها حتى تولي بنينه. ومن بعد كنرمو البركوكس. هنا نقصنا شويه المرقه وبدينا نطبخو. هي راني نوريلكم باش اونكا ينشف لنا البركوكس ولا تكون عندك المرقه باش تزيدي تعاودي به. فهمتي ياك؟ هذه توجو. وتوجو البركوكس كي ترميه هيك سمو وما تخليش يطبخ وحده لان يلصق من تحت. ساعه ساعه حركي بالمغرف ديالو ولا بلا لوج ولا كيما حبيتي تقولي بالسقاي بكي اللي تخدمي به كيما تسميه انت عندك. حنا في الغرب نسموه مغرف سقيه. بعد ما طاب والله يا خواتاتي التصاوير تاع اللي صورتهم ولا ما كانش بقات الزلافه التاليه اللي صورتها لكم، وهذه اللي بقات للعائله وما الاخرين سبحان الله. وهنا نوريكم باللي بتاني داك النهار كنت غسلت ووريتكم كي بديت بالغسيل. ها مالا نشرتهم تاع وليداتي والحمد لله، والله يجعلها صدقه مقبوله علينا وعلى الناس كلها وعلى اللي راهم دايرينها في فهم. هذا ما كان. وبغيت نكمل معكم النهار كيما هذا الورد. شوفوا هذا الورد كاع مات لي عاود حياه. ديري في ميزك كاع الدنيا تموت ومين يكون ربي معاك تعاودي تحيي من جديد.